عليكم، قناة لمسة شامية معكم. حابة أعمل اليوم مسخن دجاج. عشاق الملايين، ما في بلد ما بتحب مسخن دجاج، وهي أكلة فلسطينية. خلينا نحكي مكوناتنا. عندي كيلو وربع دجاج، قطع دجاج، وعندي بصل أكثر من كيلو. هو كل ما كان بصلة كتير بيطلع الموضوع أطيب. عندي من المطيبات اللي بدي أحطها للدجاج، عندي كبش قرنفل، عندي جوزة الطيب، عندي قرفة، عندي زنجبيل، وعندي ورق غار. وطبعا لا ننسى انه نحن بدنا نسلق ونحط بصل بقلب الدجاج لحتى تروح زنخته. طبعا هلا بدي اغسله وحط له عليه مي. بدي احط مع المي ملح بس فقط ليطلع الزفرة. بتسألوني ليش بدي احط بس ملح؟ لانه الملح بتخلي ما تروح الزفرة منك، بتطلع الزفرة، ولو انت تهتي عنها بتلاقيها على حافة الطنجرة. فانا حط ملح وبس لقش الزفرة منهم بنزل هالمطيبات كلها. نحكي على بقية المواد. عندي مني سماق، هي المادة الأساسية، بلا سماق الأكلة ما بتصير. إذا كان سماقك ماله حامض ضيفي ملح. بنضيف ملح الليمون، وفي عنا ليمون، انت بقى على حسب. وإذا سماق أصلي ما بيلزمك شي. عنا خبز صاج شغل إيدي، حنزلكم الوصفة. وطبعا حكينا على الزيت البلدي لازم يكون من النوع الجيد. خلينا نبلش نفرم البصل ونقليه. بس انا حابه انوه، لا تسوي البصل للاخير، حرام تضوعي طعمته بهي الاكله بالذات. لا تكرملي البصل قبل ما يستوي بشوي، يكون قرشه بسيطه فيه، خليه اطيب بتطلع. خلينا نسلق الدجاج ونقلي البصل ونرجع لكم. وهيك رجعت من جديد بعد ما استوى الدجاج والبصل اللي حطته اكتر من كيلو طلع. هدول عندي مني ان شاء الله بكفوني. خلينا نبلش. بدنا نقيم الدجاج من المرقة. حانزع الجلد عنه لانه طبعا الجلد ما بدنا اياه. انا عامله 8 قطع. طبعا انا ما عندي كميه كبيره، انا كمان عم بعمل لشخصين. طبعا 8 قطع كتار علي للشخصين. وهلا قمت كل الجلد. بدنا نحن هلا نساوي البصل عنا بالسماق ونشوف ملحه وحمضه. بدنا نحط ونحرك. طبعا قالي البصل بكمية زيت كتيرة. وضفت الملح وسمائي اللي عندي مني ما احتاج، لاني لا حط لا ليمون ولا ملح الليمون. خلينا هلا نبلش ونشوف شلون بقى بدنا نطبق انا عندي هون حاطه زيت بلدي بقلب الصينيه. هلا باخد رغيف الخبز اللي انا عملته، شايفين كميه الزيت، وبجيب قطعة الدجاج مثل ما هي. اولا قبل قطعة الدجاج بجيب السماق والبصل وحطي هيك القطعة مثل ما هي، وبرجع بلفها هيك. اعتبري حالك عم تعملي صرة اوزي. تمام. وهيك صارت جاهزة للشوي. بنرجع بنسوي غيرها. طبعا كل ما نقص عندي الزيت برجع بزيد. برجع بحط هيك. برجع ما بعرف اذا مبينه بالصورة، يعني الخبزة بتصير زيت. هي الاكلة يعني اطيب شي فيها كل ما كترتي زيت تعطي دسامة وطيابة إلها. شايفين؟ حصريها هيك مع بعض حتى ما تفك الخبزة. كمان بنرجع بنعمل لحتى تخلص الكمية. بحطها هون وبرجع بدير الزيت عليها.
طبعا هي بالصينية في زيت بقلبها. أنا لازم الخبزة كلياتها تتبلبل بالزيت، وكل ما نقصني زيت برجع بدير. إذا منتبهين الخبزة كلياتها زيت، برجع بحط بصل وبرجع بحط دجاج وأخلص العملية كلها وارجع لكم. وهلا هي آخر قطعة، لكن صفيان عندي قطعة أنا متقصدة ساويها بطريقة غير. رح أحاول وسعون هدول ودخلهم على الفرن، وحتى إذا احتاج إني أنا بس هن كتير صار عليهم زيت، بس أحط لهم كمان معلش ما بيأثر، حطي لهم هيك زيت وفوتيهم على الفرن. صفي عندي قطعة، هي القطعة حساويها بالطاسة. على وعسى حدا منكم مطفية الكهرباء عنده وما في عنده فرن، فحساويها قدامكم بالطاسة. وهلأ حطيت آخر قطعة بالطاسة وحدير الزيت عليها. بس لتنضج من السفل وتتأمر بنبلش نديرها على الوش الثاني، يعني هيك مشان تثبت وتقفل من تحت عنا. وهيك خلصت تبع الطاسة اللي حكينا عليها، وهي تبع الفرن. لكن أنا بحب لسه بدي أمرها أكتر من هيك، يعني حورجيكم كيف سفلى تأمر، بس أنا بدي أمر أكتر من هيك. بس كل شوي حاولي تنزلي الزيت يلي عليها وتأمريها. هلا على فكرة في حدا بيحط لها دبس الرمان، أنا لا ما بحب أبدا. طبعا تأمرت إذا ملاحظين، لكن بدي كمل تقليبهم لحتى أكمل التأمير، لأني أنا بحب كتير يكونوا مأمرين، ما بحبهم يكونوا طرايا، بحبهم عم يقرشوا قرش. وطبعا بسفل الصينية في زيت، بحاول ميل الصينية بالمعلقة وطلع وسقي حبات المسخن لحتى يتأمروا. شايفين كيف سفلهم متأمر تماما، بس أنا قلبتهم على وشهم لحتى أكمل نضجهم. وإذا عجبكم فيديوهاتي لا تنسوا لي من الإعجاب واللايكات، والسلام عليكم.